الشغلات ان شاء الله حلوة ومميزة وكلها عليها عروض خاصة. نبلش وياكم هناك. شوفوا لي هذا القلاص، هذا الزجاج ابو الجلدة والقصبه مالته الزجاج، سعره ب 1000 دينار فقط، سعره ب 1000 دينار. شوفوا لي هذا الموديل الثاني من القلاص، فشي كلش حلو بعده الوان، وهم القصبة مالته زجاج، وهم سعره ب 1000 دينار فقط، سعره ب 1000 دينار. شوفوا لي هذا هنا هو table lamp، هو سماعه speaker، هو شاحن لاسلكي، يشغل لي اياها على الشحن، فشي كلش حلو ونازك. اللي بالبيجات يبيعوه ب 25 وب 30,000، اليوم العرض مالتنا ب 12,000 دينار فقط، ب 12,000 دينار. هاي ال table lamp باعوا لي، وتصير عندكم سماعه speaker على البلوتوث، وهاي من هنا يصير الشحن مالتها، هذا هنا عن طريق ال wireless يصير شحن، سعرها ب 12,000 دينار فقط، والكميه جدا محدودة. شوفوا لي هذا هنا شنو ال lunch box الكهربائي، هذا lunch box على الكهرباء، اللي عنده دوام، اللي عنده محل، هذا قبل تربطه على الكهرباء وتحمي به الاكل مالتك، وسعره ب 5000 دينار فقط، سعره ب 5000 دينار. باعوا لي الشكل. شوفوا لي هاي هنا، هاي المبخره الغيمه، المبخره الغيمه هاي على الكهرباء. بعد جمال شو طلع لي بالباكت خلي يبين شكلها افضل. باعوا لي هاي المبخره الغيمه اللي قاعدة تنباع ب 40 وب 30، اليوم العرض مالتها يمنا ب 12,000 دينار فقط، سعر العرض مالتها اليوم ب 12,000 دينار فقط، والكميه محدودة. شوفوا لي هذا الشاكوزي مال القدم، هذا شاكوزي مال القدم، فشي كلش حلو. باعوا هاي دلاك، وسعره ب 3000 دينار فقط، سعره ب 3000 دينار. شوفوا هنا ايش عندنا، عندنا هذا الاوتي، هذا الاوتي مال السفري، باعوا كلش حلو راقي، وسعره ب 5000 دينار، سعره ب 5000. شوفوا لي هذا القلاص، هذا ابو القصبة شكل جديد ابو التاج، سعره ب 1500 فقط، بعده الوان، احنا عرضنا بس لون واحد. شوفوا لي هذا الجهاز مال الشمع، هذا جهاز شمع بارد، باعوا الشكل مالته، وسعره ب 4000 دينار فقط، سعره ب 4000 دينار. شوفوا لي هذول منظمات كريستال، منظمات كريستال، هذا موديل وهذا الموديل الثاني، هذا مال فرش، مال مكياج، مال مشوطه، غيره، متعدد الاستخدام، سعره ب 3000 دينار فقط، اكو من ليلو واكو كريستال. شوفوا لي هاي المعصاره الكهربائية، فشي كلش حلوة وماركه درجه اولى، وسعرها ب 15000 دينار. ارفع لي اياها يابا، خلي يبين شكلها، ارفع هاي الفوق مالتها. اي سعرها ب 15000 دينار فقط، سعرها ب 15000 دينار. شوفوا هنا ايش عندنا، عندنا هذا الكوب ال heater، اليوم توفر بموديلين، هذا الموديل ابو الرسوم البطوط سعره ب 5000 دينار، كوب هو ال heater مالته والملعقه، سعره ب 5000 دينار. وهذا الموديل الثاني السادة سعره ب 4000 دينار، سعره ب 4000 دينار. شوفوا لي هذا ال box سحاب، اختي لا تبينين بالتصوير يابا. اي والله. شوفوا لي هذا ال box، هذا box مال تخزين ابو السحاب الحجم الكبير، وسعره ب 4000 دينار فقط. شو ما راح له باي مكان، سعره ب 4000 دينار. شوفوا لي هذا ال stand مال الموبايل اللي يتطول اللي يصعد وينزل، وسعره ب 1000 دينار، سعره ب 1000 دينار فقط. شوفوا هاي هنا المعصاره الشحن، هاي معصاره على الشحن، فشي كلش حلوة، وسعرها ب 9000 دينار فقط، سعرها ب 9000 دينار. شوفوا لي هاي ضاغطة دبه مي شحن، هاي على الشحن، باعوا لي الشكل مالتها كلش حلوة، وسعرها ب 4000 دينار، سعرها ب 4000 دينار. شوفوا لي هذا منظم مال كاسات، مال مواعين، يصير بداخل ال counter، فشي كلش حلو عملي، باعوا الجمال والشكل مالته، وسعره ب 3000 دينار فقط، سعره ب 3000 دينار. شوفوا لي هذا ترمس حافظ حرارة، باعوا الحجم مالته كلش حجم حلو كبير ويجي steel، وسعره ب 3.5، بيه عده الوان همينه، باعوا هذا لون هذا لون. شوفوا لي هذا هنا خلاط هو والطاحونه مالته، يجي 4 سرعات، وسعره ب 10000 دينار، خلاط هو والطاحونه سعره ب 10000 دينار فقط، والكميه محدودة، هذا كميته محدودة. شوفوا هنا ايش عندنا، باعوا لي هاي النفاضه، هاي النفاضه تشتغل على الباتريات، هاي اللي يجي تسحب بيها، تسحب الدخان، يعني هي مباشر تسحب الدخان، اللي هسه على البيجات الدعاية مالتها اللي قاعدين يبيعوها ب 10000، العرض مالتها يمنا ب 4000 دينار، اللي قاعد تنباع بالبيجات ب 10 وب 15 يمنا ب 4000 دينار. هاي كلكم شايفين فيديوهاتها على التيك توك وعلى الفيسبوك، هواي هسه طاشه، هاي سعرها ب 4000 دينار. شوفوا لي هذا القاعدة مال غسالة، مال ثلاجه، مال براد، هاي تجي الحجم الكبير، مو من هاي صغيرة، الحجم الكبير، هي ام التايرات متحركة، وسعرها ب 6000 دينار، سعرها ب 6000 دينار. شوفوا لي هذا الجهاز مال الشمع الجدر، شوفوا الشكل مالته، وسعره هم ب 6000 دينار فقط، سعره ب 6000 دينار. شوفوا لي هنا هذا table lamp كريستال، باع ارفع لي اياه، هذا table lamp يشتغل على الكهرباء، فشي كلش حلو، بيه عده اشكال بالداخل، هاي ال LED مالته، وسعره ب 3000، اللي ينباع ب5 يمنا ب 3000 دينار فقط، يمنا ب 3000 دينار. شوفوا لي هاي المبخره، شوفوا لي الجمال مالتها والشكل على الفحم، وسعرها ب 2000 دينار، هاي المبخره سعرها ب 2000 دينار فقط. شوفوا هذا ال locker مال مكياج، هذا ال locker منظم مال مكياج، هو والمرايه مالته، باعوا الحجم مالته، الحجم الكبير، وسعره ب 7000 دينار فقط، سعره ب 7000 دينار. شوفوا لي هاي الترمز والثلاث اكواب، هذا ترمز ثلاث اكواب اليوم جانب، هذا الشكل الجديد، باع اللي جا عليه رسومات، هذا الشكل الجديد بعده الوان، سعره ب 5000 دينار. وكو هذا هنا الالوان السادة، باعوا لي الازرق البيجي، بعد بي هواي الوان احنا ما عرضناهن، سعره ب 5000 دينار، سعره ب 5000. شوفوا لي هاي السفينة العائمه، باعوا هاي. السفينة هاي هسه عليها دعايات، فشي كلش حلوة وسعرها ب 4000 دينار. بيها عده اشكال، احنا هسه عرضنا شكلين، هي بيها عده اشكال، كلش هواي اشكالها، وب 4000 دينار. شوفوا لي هذا القدم السيليكون، افتح لي واحد من الچيس. هذا قدم السيليكون، هذا يجي مبطن باع، الداخل مالته كله سيليكون، وهذا البرة مالته فرو، فشي كلش حلو، سعره ب 2000، ب 2000 ونص العفو. اللي دا ينباع ب5 يمنا ب 2000 ونص فقط، وكميته محدوده. بكل مكان هذا سعره ب5 وب4، يمنا ب2 ونص فقط. شوفني هذا شيء هذا، شوفوا لي هذا، هاي هنا مسند سيليكون، هذا مسند الكل شيء يرهم عندكم، مسند سيليكون متعدد الاستخدام، سية ثلاث قطع ب 1000 دينار فقط. شوفوا لي هاي تجي، افتح لي هاي، ما تبين اذا ما تنفتح. مفصخة. تحفيات، لا مو مفسخه، تحفيات لاصقه، هاي تنشد باي مكان بالسياره. باعوا لي تحفيات لاصقه، فشي كلش حلو، جمالهن كلش نازك، تجي سية قطعتين ويا اللواصق مالته بسعر 1000 دينار فقط، فشي كلش حلو. هذا من هسه عليه دعايات، هسه انزلكم الفيديو مالتهن. اي شيء هذني بيهن دعايات، هسه انزلكم فيديو على ال story مالتهن على تعرفون شنو كل شيء هو وتفاصيله. شوفوا لي هاي الكمامة مال الاطفال، هاي الشتوية على مده تعبر الهواء، سعرها ب 1000 دينار فقط. شوفوا لي هذا غلاف مال ميز اوتي سيليكون، العفو، غلاف مال اوتي. باعوا لي هاي التلبيسه، شوفني اياها. لا مو هاي، والله افتح لي هاي. ها هذا اللي فوق الملابس على مود يحرقها، اي هي هاي مضبوط. باعوا لي هاي شنو هاي؟ شبكة تتخلى، شبكة حرارية تتخلى فوق القميص او فوق البنطلون على مود لا يحرق عندكم. هذا تخلوه يلا فوقها تكون، حتى لو درجه حرارة كانت عالية ما راح يتاذى القماش الجوا، اي حتى لو درجه الحرارة عالية القماش الجوا ما راح يتاذى. هذا سعره ب 2000 دينار فقط، سعره ب 2000 دينار. عنوانه هو الدور.